بكم سيداتي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله في هذا شهر رمضان المبارك. كيف ما وعدتكم ديما وصفات لرمضان. اليوم غادي نشارك معكم الطابله ديالي المتواضعه نتاع الفطور، وغادي تكون واحد التشكيله ديال المملحات مختلفه. وانا ديجا وجدت لاباط اللي ديجا شاركتها معكم من درت لي كرواسون بالطون، وغادي نخلي لكم الوصفه في صندوق الوصف، غادي تلقاوها اللي مازال ما شافتها. يعني لاباط سهله جدا، واحد العجينه كيف ما كنقولوا سحريه، كتجي بحال لاباط فويتي وسهله جدا وبدون دلك. ودابا غادي نخليكم باش تشوفوا معايا المقادير. انا عندي واحد البصله متوسطه، واحد القرعه متوسطه حتى هي ماشي كبيره، عندي البرانيه او الباذنجان، انا بزاف ملي قطعتها دونك راه بدات كتكحل، وعندي فلفل اخضر فلفل احمر الكميه. وانا غادي اليوم غادي ندير ومن بعد كنضيف الدجاج، صدر الدجاج مطحون، يعني كفته ديال صدر الدجاج. عندي قزبر معدنوس، جوج فصوص ديال الثومه. وبالنسبه للتوابل عندي سكينجبير، خرقوم، العطريه ديال الدجاج مخلطه اللي كتلقاوها عند العطار، واحد نص معلقه ديال فلفل البزار ديال الفلفل الاسود، وعندي بابريكا او فلفل احمر حلو، والملح حسب الذوق. اللي بغى يزيد شويه الحار، اللي كيبغي الحار يقدر يزيد الحار. وهادو لي مول اللي غادي ان شاء الله غادي نحتاجوهم، نديرو دي شوسون ولي كيش ودي كورني سالي. خليكم معايا باش تكتشفوا الطريقه. غادي ندوزو دابا لمرحله الطهي. من بعد ما كندير زويته بلديه مع شويه ديال الزيت العاديه في المقله، كنضيف ليها الخضر باش كنشحرها. كيف ما شفتوا انا كنضيف كاع الخضر ديالي، كنضيف في مره وكنخلطو جيدا. ومن بعد كنزيد واحد الريس ديال الثومه اللي كنحكو على الخضره. ومن بعد كنزيد المعدنوس قزبر نصف الكميه الاخرى كنخليوها للدجاج. وبالنسبه للتوابل كندير نصف الكميه ايضا، والاخرى كنخليوها لتتبيله الدجاج صافي. وكنخلط جيدا كنغطي. ودابا غادي ندوزو باش نورقوا العجينه ديالنا. كنقسمها الى 3 دوائر كما كتشوفوا في الصوره، وكنبدا كنبسط العجين. كنبدا بلي كيش كما كتشوفوا، كنجيب هذا لو سيركل اللي كيكون كبير على المول ديالي ديال لي كيش، وكنقطع الى دوائر. ودوك البقايا كنحتفظ بهم اكيد، كنرميوهمش، كنوليو نديرو بهم نشكلو بهم لي كيش. فوالا كندهن لو مول ديالي بشويه ديال الفارين باش نكونوا متاكدين انه ما غاديش يلصق. وكنبقاو نستمروا في التشكيله. الا كانوا عندنا البقايا كما كتشوفوا كنقلعوهم بسكين، وكنديروا تقيبات بلا فورشيط. كنستمر على هذا الشكل حتى كنسالي لي كيش ديالي، ومن بعد ما كنساليهم كنديرهم في الثلاجه باش يبردوا هكا، باش ما ينتفخوش من يكونوا كنطيبهم في الفران. دونك كنخليهم الوقت اللي كنكملوا التشكيله ديال المملحات الاخرين كنديروهم في الثلاجه. خليكم معايا. ودابا شفتوا انا درت لاباط كتكون شويه طويله، ولا كديروها على شكل مستطيل، وضروري تكون رقيقه، ما خصهاش تكون غليظه بزاف. ودابا غادي نبدا كنقطع هذه اللي كنقطعوا بها البيتزا. كندير اشرطه هكا لا كتكونش غليظه بزاف. ونجيب لي مول ديال الكورني كيكونوا على هذا الشكل، راهم موجودين كاع في المحلات. وكنبدا كنلوي على لو مول ديالي. ضروري انني نغلق هنا في القنت على هذا الشكل، ونحاولوا ما نزيروش العجينه باش ما تقطعناش في الطياب، يعني ما كنجبدش العجينه، كنمشي معاها غير بشويه.
ضروري ما تخليوش الفراغات، يعني عارفوا كي تبلعوا العجينه بحال هكا، يعني في النص تاع هذا الكاري كنجي هكا كنبلع العجينه عاد. الا ما بغاتش تبلع لكم تقدروا ديروا اصفر البيض باش تبلعوها. وهذا هو باش نشكلوا لي شوصون. انا جبت الحشوه ديالي من بعد ما طابت، درت فيها شويه ديال الفرomاج نوعين، شيدار ومونتال، لكم الاختيار، يعني تقدروا ما تزيدوش الفرomاج، اختياري. ودابا غادي ندوز باش نشكل لي شوصون. انا عندي هذا ديال لي شوصون، يعني كيسهل عليا الطريقه. سينو تقدروا نتوما كتجيبوا غير هاد لو سيركل كتقطعوا لاباط ديالكم ومن بعد كتلويوها وكتجمعكم بلا فورشيط باش تشكلوا هاد التريسات. واللي عندها هذا تستعمل هذا، كيجي ساهل في الاستعمال. صافي غادي نبدا نخدم معكم لي شوصون. كما كتشوفوا انا عندي هذا المرشم ديال لي شوصون سبيسيال. لي شوصون ساهل، يعني الطريقه ديال الاستعمال سهله مفيهاش تعب. كنقطع الى دوائر بعد ما كندهنوا بلا فارين صافي. ودوك البقيه كنحتفظ بهم بيان سور باش نعاود ندير تشكيله اخرى. وكندير الدائره فوق المرشم ومن بعد كنعمر العجينه بالحشوه بعد ما خلطتها، وكنحاول دوك الاطراف نسكتهم مزيان وكنبلع. وها هي واجده، يعني طريقه سهله جدا وبدون تعب. وكنستمر على هذا الشكل، ديما كندهن بلا فارين باش نكون متاكده انه ما غاديش يلصق لي في المرشم. وكنمشي على نفس الطريقه. ديك العجينه اللي كتبقى ليا، يعني كتبقى واحد الكميه صغيره. انا حاولت انني نشكل ندير دي ميني بيتزا بهذا المرشم. فوالا، وهذه هي الكميه اللي عطاتني العجينه ديالي. انا غادي نبدا ان شاء الله نطيب لي كيش من بعد ما خرجتهم من الثلاجه بارد مزيان، لذلك ان شاء الله ما غاديش ينتفخوا في الفران. وضروري انكم تزيدوا واحد لو بابي الفوق ديال لو فور، وكتزيدوا القطاني اللي عندكم سواء حمص او لوبيا، يعني اللي كان موجود عندكم في الدار. ومن بعد عاد كتدخلهم الفران باش كديروا لهم نص طيبه. وبالنسبه لي كورني ولي شوصون غادي انا ندهنهم بالبيض وكنرشهم بشويه ديال البافو يعني للتزيين، ومن بعد كنديرهم في الفران ديريكت. خليكم معايا باش تشوفوا الطريقه. صافي انا كنشعل الفوغ ديالي على درجه 100 على حراره سمحوا لي 180 درجه. صافي وكندير كيف ما شرحت لكم، كندير هاد لو بابي هنا فوق باش ما تلصقليش دوك القطاني، يعني ما كنتعذبش باش كنزولهم. انا عندي هاد الحمص يعني مخليها غير هاد لي كيش اولا لي طارطولات. صافي كنكمل على هاد الشكل وكندخلهم الفران نص طيبه، ومن بعد كنخرجهم عاد كندير الحشوه ديالي. خليكم معايا. ودابا كندوز باش ندهن المملحات ديالي. من بعد ما درت واحد البيضه مع قطره ديال الحليب خلطتها جيدا صافي. وكنبدا ندهن لي شوصون ديالي جيدا، يعني حتى من الجوانب باش يحمروا مزيان.
وكنجيب عاود ان كورني باش ما نطولوش لا فيديو، كندهنو بنفس الشكل. وللتزيين لكم الاختيار، انا كنرش عليه واحد الرشيشه ديال لو بافو، تقدروا ديروا جلجلان ولا سانوج، يعني داكشي اللي متوفر عندكم، اولا غير كتخليوه غير بوحدو بالبيض كيجي زوين لامع. صافي هما كملت التشكيله ديالي. دابا غادي نديرهم في الفران ان شاء الله على 180 درجه. من بعد ما درت لهم نص طيبه كيجيو على هذا الشكل. ضروري دير لهم غير نص طيبه، ما خصهمش كاع يتحمروا بزاف، باش من بعد ما ديروا عاود الحشوه كتردوهم في الفران. ولي كيش ديالنا كتشوفوا حتى هما درت لهم غير نص طيبه هكذا كيجيو. صافي انا بديت كنعمرهم. ودابا ندوز نكمل معكم مملحات. انا درت لاصوص بيشاميل وجبت سومون فيمي قطعته دي بتي مورسو، وعندي الفرomاج. كنبدا بليكيش كنعمرهم بلاصوص بيشاميل من الفوق، والفرomاج كنخليه حتى كيبغيو يطيبوا عاد كنرمي فوقهم الفرomاج. وندوزو لي كورني. انا كندير شويه لاصوص بيشاميل في الكورني ديالي، وكنزيد عليه دي مورسو ديال السومون، وعاود نكب لاصوص بيشاميل وكندير الفرomاج. بالنسبه للمرحله الثانيه غادي نحضر معكم دي كروكيت بطاطا والفرomاج شيدار. انا كنجيب البطاطا ديالي من بعد ما سلقتها كنعصها وكنزيد لها واحد جوج ديال البيضات، وبيان سور مليحه وشويه ديال البزار، وكنخلط جيدا. وكنقطع واحد الفلفله صغيره الحاره اللي كنديرها مع الفرomاج، ضروري تكون حاره باش كتعطي داك المذاق. كيجيو بحال لي كروكيت ديال ماكدونالدز، كيجيو بنان وزوينين. وكندير شويه ديال المعدنوس وكنخلط جيدا. يعني كنديروا الدوائر كما قلت لكم، كنشكل واحد الحفره، نخلطو جيدا داك الفرomاج مع الفلفل. صافي كنديروه في الوسط وكنبلعو، وكنعاودو كنكورو هذيك البطاطا. صافي وكنستمروا بنفس الطريقه. حاولوا ديروا واحد الكميه شويه كثيره لا باس بها ديال الفرomاج. صافي من بعد ما كنكملوا التشكيله كنجيبوا البيض، وعندي انا لا فارين اللي خلطتها مع لا شابلور. صافي وكنبدا كندير البطاطا ديالي في البيض. بعد ما كنديرها في البيض كنديرها ديريكتومون في لا فارين ولا شابلور، كندخلها مزيان ديك لا شابلور، وكنستمر على نفس الطريقه حتى كنساليهم كاملين. انا ساليت لي كروكيت ديالي. دابا كيف ما شرحت لكم غادي ندخلهم للثلاجه، ومن غادي نبغي نطيبهم نخرجهم ديريكتومون من الثلاجه ونديرهم في واحد المقيله اللي تكون عامره بالزيت ونقليهم. خليكم معايا باش تشوفوا ثالث حاجه غادي نحضرها معكم. وهاد المرحله غادي يكونوا فيها مسمنات ان شاء الله، يعني شي حاجه ضروريه في مائده الفطور، ضروري يكون مسمن. الوغ انا عجنته الصباح ويعني حتى قرب المغرب عاد بديت كنطيبو. كما كتشوفوا هاد العجين سهل جدا بدون زبده. وان شاء الله قريبا غادي نحط لكم لا فيديو بلي ديتاي، وان شاء الله ديروه يعني تجربوه. سهل جدا. فوالا كنورق المسيمنات كيف ما كتعرفوا، وكندير رشيشه ديال الزيت ومن بعد رشيشه ديال السميد، وكنبلع المسمنه. ومن بعد غادي ندوز نشكل واحد المسمنه اللي غادي نعمرها في الحشوه اللي حضرت معكم. وانا كنعمر على هذا الشكل باش ما كتخرجليش ديك لا فارس، يعني هذه طريقه جيده. ونكمل على هذا الشكل.
ودابا كنديرها ديريكتومون من كنكمل المسمن ديالي كنبدي كنطيب في الطاجين. بعد ما كندير واحد شويه ديال الزويته في الطاجين صافي، وكنرمي المسمنه ديالي. لكن نعطيكم واحد الطريقه سيداتي، شفتوا دابا راه بدا كيتنفخ، يعني راه مسمن ناجح. انا غير كنحط المسمنه كنشوفها شدات شويه في راسها وكنقلبها، يعني ما كنخليهاش حتى كتحمر نهائيا عاد كنقلبها، لا يعني كنقلبها غير اون فوا كتشد راسها كنقلبها صافي. وكنستمر على هذا الشكل حتى كيطيب لي المسمن ديالي. وهذاك لو سكر فانيل اللي درت فيه كيجي زوين. دابا من راكم تشوفوا دابا راه كيطيب واحد الرائحه زوينه ديال لافاني. بالنسبه لي كتعجبوا لافاني زيدها، يعني اختياري، تقدروا ما ديروهاش. صافي كنستمر على هذا الشكل حتى كنسالي المسمن كامل ديالي، وخليكم معايا باش تشوفوا النتيجه النهائيه. وهادو هما وصفاتي ديال اليوم بسيطه، نتمنى انها تكون نالت الاعجاب ديالكم. هادو افكار بسيطه زعما اللي تقدروا توجدوا بها فطور رمضان. وكنقول لكم الى عجبتكم لا فيديو ديال اليوم ما تنساوش ديروا لي لايك واشتراك. كنقول لكم حتى المره الجايه ان شاء الله مع وصفه جديده.